المشاكل اللي الديب ليرنينج بيحلها هي انلاين بالظبط مع الوظائف اللي الهيومن برين بيعملها. فعندنا اول نوع من البروبلمز اللي في الارتفيشال انتليجنس هي بروبلم الريكوجنيشن، ودي البروبلم مقابله ل 2 or 3 years old child intelligence، يعني طفل عمره سنتين او 3 ايه هو طبيعه الانتليجنس اللي بيبقى ماتيور فيها ويقدر يعملها كويس. والتاسك دي هي one to one mapping، بمعنى انه المطلوب انه عندي input to recognize ايه الاوتبوت بتاعه. ودي تختلف عن التاسك اللي بعد كده اللي هي البريدكشن تاسك، ودي مقابله من 4 to 12 or 16 years old child. والتاسك دي بيبقى مطلوب فيها مش بس one to one mapping، ولكن مطلوب فيها ان انا اجمع مع الانفورميشن او الانبوتس اوفر تايم to predict the future. وهنا الانتليجنس بيبقى اعقد، وده بيساعد ان انا اقدر ان انا ابريدكت اللي جاي مش بس من خلال الانبوت اللي قدامي، ولكن محتاج some sort of memory عشان افتكر الانبوتس اللي جات لي اوفر تايم. التاسك الثالثه او الثيرد ليفل اوف انتليجنس هي البلاننج تاسكس، وده زي ما شفنا في الهيومن برين اللي بيقوم بيها الموتور كورتكس. فالتاسك دي هي اعقد تاسك في الثلاثه، ومقابله لبني ادم اكبر من 16 سنه فما فوق. فالتاسك دي بتنفولف الريكوجنيشن والبريدكشن، فانا محتاج ان انا ريكوجنايز الانفايرمنت اللي حواليا، وكمان افتكر الستيت بتاعت الانفايرمنت اوفر تايم، مش بس عشان ابريدكت الفيوتشر ولكن عشان ابلان اكشنز في الانفايرمنت وانتراكت مع الانفايرمنت اللي حواليا. والتاسك دي مهمه جدا للروبوتكس، لانه الروبوت مطلوب منه ان هو يتفاعل مع الانفايرمنت عشان ياخد اكشنز، مش بس ان هو يريكوجنايز ويتعرف على الحاجات اللي فيها. حصل في سنه 2015 و2016 ما يعرف باسم الاي اي ريفوليوشن، والريفوليوشن دي حصلت في كل الفيلدز او كل البروبلمز او الابلكيشنز بتاعه الاي اي، بدايه من الروبوتكس او الكنترول بروبلمز، الناتشرال لانجويج بروسيسنج، ازاي نبروسيس الناتشرال لانجويج والكلام اللي باللغه الطبيعيه اللي هو مش ستراكتشرد، السبيتش ريكوجنيشن والسبيتش بروسيسنج، الايمج والفيديو بروسيسنج. في كل الفيلدز دي ابتدينا نشوف ما يعرف باسم الهيومن ليفل انتليجنس او السوبر هيومن ليفل انتليجنس بيتحقق باستخدام الارتفيشال انتليجنس. فهنلاقي انه بقى عندنا بيرسونال اسيستنتس زي مايكروسوفت كورتانا، ابل سيري، فيسبوك تشات بوت وغيرهم. اصبح ان هو عندنا البيرسونال اسيستنت دي بقت ابلكيشنز بتقدر انها تتعامل مع البني ادم وتاخد منه كوماندز وتنفذ اكشنز بيزد على الاوامر اللي جايه من البني ادم. بقينا نشوف حاجه زي ديب مايند الفا جو، ده بروجرام قدر ان هو يغلب الورلد تشامبيونشيب في لعبه معقده جدا اسمها جو. دي لعبه في اسيا. بيقال ان النمبر اوف ستيتس في اللعبه دي اكتر من نمبر اوف المولكيولز اللي في اليونيفيرس كله، وبالتالي صعب جدا على اي كمبيوتر بروجرام ان هو يهزم بني ادم فيها. وده شفناه بيحصل السنه اللي فاتت. بقينا نشوف ابلكيشنز زي مايكروسوفت سبيتش وديب سبيتش 2 من بايدو. بقينا نشوف الابلكيشنز دي بتقدر انها تعمل ماشين ترانسليشن اونلاين من لغات مختلفه باكيورسي عاليه جدا. بقينا نشوف كمان في الاوتونوموس درايفنج وفي الفيلد بتاع الاوتوموتيفز بقينا نشوف سيلف درايفنج كارز قادره انها تدرايف في الهاي واي زي كوما اي اي ما عملت. فزي ما احنا شايفين اصبح في كل الفيلدز بقت في ابلكيشنز حقيقيه بنتعامل معاها وبنinteract معاها في الحياه. لكل فيلد من الانتليجنس اللي ذكرناهم في سوليوشن بالنيورال نتوركس، وده من اهداف الكورس زي ما قلنا ان احنا نتعلم ازاي نايدنتيفاي الحل بتاع كل بروبلم وايه التايب اوف نيورال نتوركس المناسبه ليه. فالريكوجنيشن مثلا اشهر نوع من النيورال نتوركس اللي بتحل البروبلم دي هي الكونفوليوشن نيورال نتوركس. البريدكشن بروبلم
في family of neural networks بنسميها recurrent neural networks. وفي البلاننج في another family بنسميها deep reinforcement learning، ودي بتحل مشكلة البلاننج والانتراكشن مع الانفايرمنتس. في الفيديوز اللي جايه هنتعرف على كل نوع منهم بأمثلة، وهنشوف الابليكيشنز بتاعت كل واحدة فيهم.